أنت إذا بتعرفي قديش بكرهها بتخافي عليها هي مش علي أنا. الناس اللي مثل هالعائلة بيستقووا على الضعاف. اوعى تخافي. سويني. من الأحد للخميس بعد الأخبار على LBCI وال LDC.